السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم أحبتي ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين وللآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى، واعلموا أنكم غدا ميتون، ثم إنكم تبعثون وتحشرون، وعن كل كبير وصغير أنتم مسؤولون. إخوة الإسلام، بماء الغيث تحيا الأرض ويفرح الناس به والأنعام، فهو أثر لرحمة الرحمن الرحيم في عباده. به يزيل الله تعالى يأسهم ويذهب رجزهم ويجلي همهم ويكشف كربهم ويرفع الضر عنهم، وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان. من غيثه المبارك يشربون، ومن نتاجه يأكلون، وبه يتطهرون. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون، ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. فحق للناس أن يتحروه وينتظروه، وحق لهم أن يتناقلوا أخباره، وحق لهم إذا سقوا وسقوا أن يفرحوا، ومن لا يفرح بأثر رحمة الله تعالى في عباده. فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون، وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. إن الغيث المبارك رحمة من الله تعالى يرحم بها عباده ليشربوا ويأكلوا ويتطهروا، وواجب عليهم أن يعرفوا لهذه النعمة العظيمة قدرها ويجتهدوا في شكرها. ومن استقرأ القرآن الكريم وجد فيه تنويها بهذه النعم الثلاث في الغيث، مع تذكير الخلق بشكرها في كل موضع. ففي نعمة الشرب يقول الله تبارك وتعالى: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أجاجا مالحا شديد الملوحة لا يصلح للشرب، لكن الله سبحانه وتعالى جعله صالحا للشرب، فهل لا شكرتم ربكم على ذلك؟ وفي نعمة المأكل آيات كثيرة تعلل بالشكر، أو فيها بيان قلة الشكر في الناس، أو فيها أمرهم بشكر الله تعالى. والمآكل إنما تكون من النبات والحيوان، ولا حياة لهما إلا بالغيث. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. وفي موضع آخر: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. وإنما يأكل الناس من نتاج الأرض الذي سببه الغيث، فجعل الله تعالى معاش الناس وأرزاقهم من أرضهم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
وفي موضع آخر ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون، وفي موضع آخر فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له، وفي موضع رابع كلوا من رزق ربكم واشكروا له. والخليل إبراهيم عليه السلام حين دعا لنا بالرزق علل ذلك بالشكر لعلمه بمقام الشكر عند ربه سبحانه وتعالى، فقال عليه السلام: وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون، وهو قدوة لمن بعده في شكر النعم، إذ وصفه الله تعالى بقوله سبحانه: شاكرا لأنعمه. وجمع الله تعالى نعمتي الماء والطعام في آية واحدة، جعلها سبحانه دليلا على ربوبيته وألوهيته، مستوجبة لشكره على نعمه. وآية لهم: الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره. اللام للتعليل، ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون، أي لم يعملوا بأيديهم هذه العيون المتفجرة بالماء ولا هذه الجنات المليئة بالطعام والثمار، وإنما هي من خلق الله تعالى لهم حين أحيا أرضهم وفجر ماءهم وأنبت زرعهم وأخرج ثمارهم. أفلا يشكرون الله على ذلك؟ ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. لقد كانت نعمتا المشرب والمأكل مستحضرة حاضرة عند النبي صلى الله عليه وسلم في كل مرة يشرب فيها أو يأكل، كما جاء في الحديث الصحيح عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أو شرب قال: الحمد لله الذي أطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرجا. الحديث رواه أبو داود. ويستحضر هاتين النعمتين عند الخلود إلى النوم فيشكر الله تعالى عليهما، كما جاء في حديث أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحديث رواه الإمام مسلم. وأما نعمة التطهر بالماء فجاء التنويه بها في آية الوضوء والتيمم حين بين الله تعالى فروضهما وأحكامهما، ثم ختمهما بقوله سبحانه: ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. فبالماء والتطهر به وبيان أحكام التطهر كلها نعم تستوجب شكر الله تعالى، فهلا شكرنا ربنا على هذه النعم، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بهدي سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من كل إثم وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره ذلك من أشرك به وكفر، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أوصيكم أحبتي ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق عن رجل في فلاة من الأرض سمع صوتا في سحابة: اسق حديقة فلان، فأفرغت السحابة ماءها في حرة. الحرة هي أرض صخرية صلبة. وقال المطر وسال المطر منها إلى حديقة الرجل، فجاء الذي سمع الصوت في السحابة إلى ذلك الرجل فقال له: يا عبد الله، ما اسمك؟ قال: اسمي فلان، نفس الاسم الذي سمعه في السحاب. فقال الرجل: لم تسألني عن اسمي؟ قال: إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه
يقول اسقي حديقة فلان باسمك أنت، فما تصنع في حديقتك؟ قال أما إذ قلت هذا فإني أنظر إلى ما يخرج منها فأتصدق بثلثه وآكل أنا وعيالي ثلثا وأرد فيها ثلثا، يعني لحرثها وعمارتها. أيها المؤمنون، إننا بهذا الحديث نؤمن لأنه من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى. وإننا بهذا الحديث يتبين لنا أن هذا السحاب الذي ينزل منه المطر ينشأ بإرادة الله تعالى وقدرته، ويسير بإرادة الله تعالى وقدرته، ويتجه إلى حيث يأمره الله تعالى بحكمته، وينزل الماء بإذن الله تبارك وتعالى، ويمسكه بإذن الله تبارك وتعالى. قال الله عز وجل: وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم هو المصرف سبحانه، هو الذي أنشأه وهو الذي سيره وهو الذي يسوقه وهو الذي يصرفه وهو الذي يأمر به أن ينزل في هذا المكان بقدرته وإرادته. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. نعم، صرف الله هذا المطر بين عباده ما بين قليل وكثير ووقت وآخر ليذكروا ويتعظوا ويشكروا. ثبت في صحيح الإمام البخاري عن زيد بن خالد الجهني قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية فأصابنا مطر ذات ليلة، فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح، فلما انصرف أقبل علينا فقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، ونحن نقول بذلك: مطرنا بفضل الله ورحمته. قال عليه الصلاة والسلام: وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فإنه كافر بي ومؤمن بالكوكب. ولهذا ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه إذا نزل المطر حسر عن ثوبه، يعني كشف عن شيء من بدنه، فقالوا: لما صنعت ذلك يا رسول الله؟ قال: لأنه حديث عهد بربه، يعني أن الله خلقه الآن، فلذلك أحب النبي صلى الله عليه وسلم أن يصيب بدنه من هذا المطر، وكان إذا رأى المطر قال: اللهم صيبا نافعا، فاللهم صيبا نافعا، اللهم اجعله صيبا نافعا، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق، اللهم انشر رحمتك على العباد واقمع أهل الشرك والزيغ والفساد برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، صلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم فقال قولا كريما عزيزا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.